السلام عليكم اخواني اخواتي اخواني المشاهدين، مرحبا بكم في فيديو جديد. اولا كنعتذر منكم على هذه الغيبة الطويلة شوية نظرا لظروف خاصة. صراحة هناك بعض شي حوايج كنكونوا مشطونين شوية، عذرونا بزاف، ولكن ان شاء الله راه حنا مستمرين باش نبقاو نجيبو فيديوهات ديما جديد ان شاء الله، ديما les opportunités، ديما فرص، ديما همزات، اي حاجة في المجال العقاري. ان شاء الله حنا كنوعدكم باننا ان شاء الله مستمرين الى ما لا نهاية. بالنسبة لليوم، الفرصة ديال اليوم، l'opportunité ديال اليوم، كاين واحد الرياض كاين في المدينه، المساحة ديالو 145 متر مربع. يعني دابا حاليا في مطلب التحفيظ، يعني غادي يتحفظ. جديد، باقي جديد، فيه trois façades، trois façades، سبعة ديال ال chambres، سبعة ديال الغرف، فيه جوج ديال الصالونات، ال patio. بالنسبة لل patio راه semi-fini، وبالنسبة للوسط راه مجلج، déjà مجلج. بقاو الشومبرات ديالهم، بقات la finition ديال باش تانستالا داكشي ديال الحمام والروبينيات والمسائل. بالنسبة للتيراس راه déjà مجلج مزيان مقاد، فيه l'installation ديال ال panneaux solaires وفيه l'installation ديال les clims كله. يعني هذا اللي غادي يشري ان شاء الله، يعني راه بتبقى ليه واحد ال finition ديال تحت ال rez-de-chaussée، وبالنسبة لل premier étage بيبقى ديك ال finition ديال بيدير التدلاك، بيدير الكبس، ال plafond، يعني السقف، الحيوطه. بقات شي حاجة اللي هي تقريبا finition كاع الا كثرت فيها واحد 3 شهور ديال ال finition، الا كثرت ما كايناش. غادي نخليكم ان شاء الله تشوفوا الفيديو ان شاء الله ردوا عليا الاخبار، من بعد غادي نتواصل معكم في النهاية ديال الفيديو. Voilà. دار السي محمد. ولو كنت في فيسبوك دغيا من هي عشان كاين اللي كاين. هذا ال premier étage. تبارك الله تيبان maison d'hôte مزيان. وكاين اللي الناس دابا تزيد دوشات الكربون. لا لا، تقول سويتات هادو. السلام عليكم اخواني اخواتي. كما شفتوا في الفيديو، بالنسبة للرياض، الرياض يعني قريبا ان شاء الله يتخرج ليه l'autorisation ديالو. المساحة ديالو 145 متر مربع. كما تنقول فيه 7 ديال les chambres وجوج ديال الصالونات، هي 9، ال patio. ديك الساعة الانسان اللي بيدير ال finition يقدر يدير fontaine في الوسط، بيدير piscine، يقدر يدير piscine. بالنسبة للثمن، الثمن مولاتو أجنبية كتقول فيه 240 مليون. الثمن قابل للنقاش، prix négociable. بالنسبة للناس اللي مهتمين يقدروا يتواصلوا معايا في الارقام الظاهرة على الشاشه ان شاء الله، ومستعد نحدد لهم واحد الموعد ما حتى هذا ال produit باقي موجود. الى فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو عندنا في la chaîne ديالنا، تدعمونا بواحد like، تبارطاجيو الفيديو للاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم، وان شاء الله التعليقات راه غادي نجاوب عليها جميع التعليقات، الناس اللي عندهم استفسارات على شي برودويات اخرين. وان شاء الله الناس اللي عندهم برودويات بيبيعوهم يقدروا يتواصلوا معنا في هذه الارقام الظاهرة على الشاشه. الناس اللي عندهم سواء فيلات، سواء appartements، soit des terrains، des رياضات، منازل، اي حاجة ان شاء الله. اللي عنده شي produit بيبيعو يقدر يتواصل معايا ان شاء الله في الارقام الظاهرة على الشاشه، وانا مستعد ان شاء الله نجي ونصور كالعاده. هذا ما كان في الفيديو، تبارك الله عليكم، شكرا للمشاهدين، الى اللقاء، الى فيديو جديد.